السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على لوجمون اوتاوا. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم كاع المعلومات اللي كنعرف بالنسبه للناس اللي كاينين في كيبيك وكيسولوا. انا غادي نحاول نعطيكم على حسب الاسئله اللي شفت في الفيسبوك واللي جاوني واللي جاوبت عليهم. غادي نحاول اني نريزوميهم لكم هنايا، والناس اللي كيفكروا انهم يهاجروا بور لا بروميير فوا لاوتاوا حتى هما يستافدوا. دونك هنايا غادي نبداو بالسونتر فيل ديال اوتاوا. دونك هنا البلاصه اللي كاينين فيها لي موزي، اللي كاين فيها لو بارلمان، لي سونتر فيل، وبيان سور هي اللي فيها سيتي هول، يعني البلاصه فين كنجيو نصاوبوا اول مره كناخذوا لو ناس ديالنا. غادي نبداو اول بلاصه قريبه للسونتر فيل اللي هي فانيي. دونك هاد البلاصه هادي كثرات عليها بزاف الهضره. دونك هنايا هاد لا زون ديال فانيي فيها دو بارتي، كاينه لا بارتي نور يعني لو فانيي نور، وكاين فانيي سود. دونك اللي هو عنده اون موفيز ريبوتاسيون هو فانيي سود. هو كان قبل كان هكاك، يعني ليطا كتحاول دير بزاف ديال لي زيفور باش انها تامليوري يعني المعيشه في هاد لا زون، ولكن على حسب ما شفت يعني باقي خاصها الخدمه. دونك هنايا كاينين في هاد الفاني هذا كاينين دو زيكول بالنسبه للناس اللي عندهم الوليدات واضطروا انهم يسكنوا في فاني. كنصحهم انهم يسكنوا في فاني نور ويحطوا ولادهم في ليكول اليمونتير بوبليك تري دي بوا بالنسبه لي فرانكوفون. بالنسبه لو سود فما كنصحكمش. شنو الحاجات اللي نقدر نقول لكم كاينين في فاني نور هما يعني كاين الناس كياخذوا كيتعاطاو الماريجوانا بزاف، وكاين فيها لي هومليس كتار. الطبيعه ديال المعيشه فيها فاش غتعيشوا في بلاصه واحده اخرى في كندا اولا في اوتاوا غادي تحسوا بالفرق. دونك انا ما كنصحكمش. مي بور الناس اللي هما مثلا دي سيليباتير ولا الناس اللي عندهم يعني كوبل سون انفون وبغاو ياخذوا واحد لابارتمون ولا واحد لو لوجمون اللي هو بواحد لو بري ابوردابل اون اتوندون انهم يلقاو شي حاجه اخرى اولا على حسب يعني الخدمه ديالهم اولا، فما كاين حتى شي مشكل. حنا في هادشي كامل كنفكروا في الوليدات سورتو لا فريكونطاسيون ديال لي زيكول. هادشي نقدر نقول لكم على فاني. دونك عنده دو زافونتاج، هو انه قريب للسونتر فيل، يعني ماشي ضروري انه بنادم يسكن قريب للسونتر فيل. وثاني حاجه كما قلت لكم لو بري ديال لوجمون كيكون نازل بارابور لي زوتر زون. نمشيو لا زون اللي هي قريبه ليه هنا. دونك هنا ملي كنقولوا فاني قريب ليه اوبيتال مونفور، اوسي قريب ليك كوليج لا سيتي بالنسبه للناس اللي باغيين يكملوا او اللي قراو في كوليج فرانكوفون. فراه كاين في هذه البلاصه هذه كوليج كوليج لا سيتي باردون. كاين هنا كوليج لا سيتي قريب لهاد البلاصه. اوسي كاين هنا واحد يعني هاد البلاصه كلها تقريبا لينا يعني كتلقاوها عامره. كاين هنا واحد شارع كبير اللي كيقولوا ليه شومان مونريال اولا مونتريال رود. هذا فيه يعني بزاف مثلا سوسيتي ايكونوميك اونتاريان بالنسبه للناس اللي باغيين يتلونساو في لونتربرونيا وباغيين الناس عاملين يتكلموا في هذا لو سوجي. اوسي كاين فيها لو سونتر كومينوتير فانيير كيعطيك دي سيرفيس ان فرونسي بالنسبه لا ريشيرش دونبلوا. المهم كيعاونك في يعني في السي في ديالك لا موديفيكاسيون ديالو هذا في لا ريشيرش دونبلوا ديالك اون جينيرال. دونك فيه بزاف ديال لي زورغانيزم اللي نتوما غادي تمشيو ليهم. وكاينين اوسي بور لي جان اللي باغيين يقراو لونجلي هنا كاينين بزاف ديال هادوك لي زيكول بور ادولت بور لونجلي يعني بور لا لونغ انجليز. هذا علاش كنقول بان هاد البلاصه هذه كتبان لي انا عامره وفيها يعني فيها مثلا الناس اللي كيبغيو يتقداو مثلا من ادونيس كاين في هاد لازون. كاين واحد سنتر كوميرسيال هو ماشي كبير بزاف ولكن المهم سنتر كوميرسيال اللي معروف هنايا في اوتاوا اللي هو سنتر كوميرسيال سان لوران. و بعدكم كتمشيو هنايا نتوما غاديين هنايا كتلقاو هاد البلاصه هذه اللي هي غلوسيستر. حتى هي مزيانه لانها ما بعيداش بزاف على هاد البلاصه. انا كنهضر لكم يعني
كانت بازا على الاكسبيريونس ديالي، ولكن كل واحد فيكم غادي يشوف اشنو اللي مناسبو. دونك بالنسبه لي انا هنا هاد البلاصه كتبان لي مزيانه حيت قريبه كيما قلت لكم لهاد لا زون اللي هي شويه كنحس بها عامره. زائد انه من هنا حتى للسونتر فيل الا بغيتو تمشيو للسونتر كوميرسيال ريدو اللي هو معروف هنايا في اوتاوا، كاين في السونتر فيل، يعني كديروا تقريبا واحد 15 مينوت باغ فواتور. ولا مشيتو بالترا من هنايا حتى السونتر فيل كديروا تقريبا واحد 30 مينوت بالترا. دونك هنا غلوسيستر قريبه لواحد البلاصه كنقولوا ليها اورليون. هاد البلاصه هذه مزوينه بزاف، فيها البني جديد وهي اون زون فرانكوفون. الناس اللي كيسكنوا هنايا صراحه الاغلبيه يعني كلشي كيعاود على هاد البلاصه بانها مزيانه بزاف، عجباهم لي زيكول فيها زوينين. ان شاء الله من بعد غادي نهضروا على لي زيكول. بالنسبه لاورليون ما بينها وما بين هاد غلوسيستر الا كنتو يعني ساكنين قراب هنايا يعني في هاد البلاصه هذه ديال اورليون تقريبا كديروا واحد 20 مينوت من هنا حتى لهاد البلاصه. اوسي الناس اللي باغيين يقراو في الكوليج لا سيتي راه ما بعيدش عليهم بزاف، يعني ما كنقولوش بعيد يعني ما فايتش نص ساعه، هذا هي ما بعيدش اللي كنقصد بها انايا. دونك هنا هادي سي اون تري بون زون اللي بغا يسكن فيها. و هنا بلا ما نهضروا على لي بري ديال لوجمون راه كلشي غالي كما قلت لكم الا البلاصه اللي هضرت لكم عليها فاني. غنرجع هنا نهضر لكم على السكنه هنايا في سونتر فيل. انا ما كتبانش ليا سكنه مزيانه، علاش؟ كاين البري طالع ديجا، زائد انه ما كاينش يعني لا بروبرتي. هادوك اللي شفت انايا لي فيزيت اللي درت ما كيبانش ليا بانه كونفينابل المعيشه بالنسبه للناس اللي عندهم الدراري. ولكن بالنسبه للناس اللي باغيين يقراو في لونيفرسيتي دوطاوا اللي هي حتى هي في سونتر فيل، راه الا سكنوا في هاد البلاصه هادي قريبه ليهم. يعني بالنسبه للناس اللي باغيين يمشيو لونيفرسيتي دوطاوا، هاد لي زون هادو كاملين اللي هضرت لكم عليهم راه قريبه ليهم لونيفرسيتي دوطاوا. بيان سور اون برون كونسيديراسيون الا عندك لا فواتور ولا غتمشي باغ تران. دونك ملي قلت لكم راه هنا كاينه يعني هنا من غلوسيستر حتى لونيفرسيتي دوطاوا تقريبا واحد 25 مينوت. داكوغ. المهم نتوما غادي تشوفوا على حسب لي ريشيرش ديالكم، غتبقاو تدخلوا في جوجل مابس وغادي تشوفوا اشنو غادي يعطيكم. دابا هنا نهضروا على لوبيتال. هاد لوبيتال مونفور يعني فيه الناس كيهضروا بالفرنسي، داكوغ، الاطباء والستاف وكلشي، يعني كاين بزاف الناس كيهضروا بالفرنسي. باغ كونطخ هذا اوبيتال دوطاوا ما فيش بزاف الناس يعني فرانكوفون، اغلبيه كيهضر بلونجلي. دونك عاوتاني هنا واحد البلاصه بغيت نهضر عليها اللي كيقولوا ليها اكسكوزيمون. هنا كاين واحد لازون كيقولوا ليها ساوث كيس. هاد ساوث كيس زون زوينه صراحه، فيها سكنه زوينه مزيانه لي فامي. كاع هاد البلايص اللي كنقول لكم مزيانين صافي دير انهم زوينين، فيهم يعني الديور وهذا مزيانين، زائد انهم اللي عنده الدراري يعني كيرتاح فيهم. هنا كاينه كارلتون يونيفرسيتي كارلتون اللي بغى اللي كيقرا اون انجلي. ودابا غادي نهبطوا لهاد لا زون اللي هي حتى هي مهمه بزاف، وبدات دابا يعني كتعمر. او ديبي ما كانوش فيها الناس بزاف، ولكن بداو دابا بدات كتعمر. كما قلت لكم الفوق كاين كوليج لا سيتي بالنسبه للناس اللي كيقراو بالفرنسي، وهنا كاين كوليج الغونكا. كوليج الغونكا بالنسبه للناس اللي كيقراو اون انجلي او للناس اللي بغاو يديروا لونجلي اكاديميك، بغاو يقراو تقريبا عام، يعني على حسب الليفل ديالك كتدخل كتقراو فيها. حنا هادشي كنهضروا عليه يعني سون بارلي دو لا بانديمي، يعني تنهضروا يعني في لي كونديسيون يعني نورمال. دونك الا كنتو بغيتو تقراو في كوليج الغونكا راه بعيد بزاف على لي زون اللي هضرت لكم عليهم قبيله. يعني الا جينا من كوليج الغونكا يعني الفاني راه بعيد بزاف، يعني تقريبا واحد باغ فواتور كديروا من 30 مينوت حتى اش نقول لكم حتى 45 مينوت تقريبا بالطوموبيل، بلا ما نهضروا بالترونسبور كومان يعني كثر. تقدر توصل حتى لساعتين او لا، يعني حيت كتهبطوا من واحد وكتاخذوا واحد اخر وتهبطوا من واحد اخر، يعني بعيد بزاف. نمشيو هنا نيبيون. هذا اولا نيبيان معروف انه بلاصه مزيانه، فيها سكنه زوينه، فيها اطباء اوسي حتى هما، يعني بلاصه مزيانه
كيسكنوا فيها بزاف. كنلقاو في هاد البلاصه هادي سورتو هاد البلاصه كامله اللي نهضر لكم عليها دابا كنلقاو فيها بزاف يعني السوريين، الاردنيين، الناس اللي كيهضروا باللغه العربيه، اغلبيتهم كيجيو هنا. ما عرفتش علاش، واش حيت على قبل كوليج الغونكان ولا صراحه ما عرفتش علاش، مي راه كاينين بزاف هما هنا في هاد لازون. هنا كاين اوسي بارهافن. هاد بارهافن حتى هي مزيانه، بلاصه جديده هي وكندا. هنا هذه كندا حتى هي الناس كيسكنوا فيها، ولكن راها بعيده بزاف بالنسبه للناس اللي كما قلت لكم خدامين في سونتر فيل او لا في اورليون. صعيب يعني من كندا لاورليون راه كتسافر بعيد بزاف. غير باش نتوما انا كنعطيكم غير باش غير تاخذوا ايدي الى شفتوا يعني الا كنتو كديروا لا غوشيرش ديالكم في باغ اكزومبل في كيجيجي ولا في ماركت بليس، كتقلبوا على الكرا، ملي تشوفوا هاد البلاصه هادي تعرفوا بانها راها بعيده على سونتر فيل. بزاف الناس اللي باغيين يقراو في لونيفرسيتي او في كوليج لا سيتي يعني بعيد بزاف. حاجه اللي كاينه هنا هو كاين واحد لو سونتر كوميرسيال كبير هنا في اوتاوا، يمكن جو بونس هو لو بلو يعني لو بلو غران اللي كاين هنا هو بيشور. وهنا كاينه ايكيا، ما عرفتش تخرج لي هنا في ها هي هنا كاينه ايكيا، يعني هي لا سول اللي كاينه هنا داكوغ. و صافي هادشي اللي كاين هنا. بالنسبه ل هاد لو غليب ما كنعرفش الناس بزاف ساكنين فيها، ولكن يمكن تقريبا واحد ولا جوج الناس اللي عرفتهم سكنوا هنا، المهم تيقولوا مزيانه مرتاحين ما كاينش مشكل. صافي هادشي اللي كاين. حاجه اخرى بغيت نقولها على قبل، هاد لازون هادي راه فيها المدارس الاسلاميه اغلبيتهم، جو بونس لي 3 كاينين هنايا، اغلبيتهم كاينين هنا. المحل الجديد ديال السلعه المغربيه راه هو حتى هو كاين في هاد لازون هادي، جو بونس هنا حدا نيبيان او يعني بيان هنا. هنا فين كاين عاوتاني الناس اللي باغيين انهم يكونوا قرب لكاتينو فما ننصحهمش انهم يسكنوا هنا لان بعيد بزاف بزاف. ما كنصحهمش صراحه. وعاوتاني كيبقى هادشي على حسب الخدمه. كنتمنى ان هاد المعلومات اللي عطيتكم واخا يفيدكم غير شويه باش انكم تاخذوا القرار ان شاء الله على لا ريشيرش ديالكم ديال لو لويي او لو لوجمون ديالكم فيتور ان شاء الله. الله يسهل على كل واحد. شكرا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.